2023 باقا لها اقل من 30 يوم، وفي هذه الوقيته دابا كلشي تيقول العام الجاي غادي نبدا la salle، العام الجاي غادي نقرا بزاف الكتوبه، العام الجاي ما بقيتش غندير هذه الحاجة كاع. ولكن بغيت نسولك واحد الحاجه، داكشي اللي قلتي غديرو في 2022 درتيه ولا مازال؟ ما جيتش باش نحطمك، جيت باش نوجهك. مزيان تقول هذا العام جديد ان شاء الله غيكون احسن من العام القديم، ولكن واش ضروري تساين حتى العام الجاي باش تبدا؟ ماشي ضروري تساين حتى 1 يناير باش دير داكشي اللي بغيتي. داكشي اللي باغي ديرو العام الجاي ديرو دابا. بغيتك ملي تسالي هذا الفيديو جلس مع راسك وقول شنو بغيتي تبدل في 3 شهور الجاية. مثلا كتب بغيت تولي عندي فورما زوينة في 3 شهور الجاية، بغيت نقرا كتوبة جداد، وكل objectif درتي كتب تحت منه كي غادي دير باش توصل ليه. مثلا خاصني نمشي la salle 4 المرات في السيمانة، غادي نولي تناكل داكشي بالعبار وداكشي اللي مزيان ليا، غادي نولي تنعس مزيان، ما غاديش نبقى نستريسي راسي. وعاوتاني غدير نفس الحاجة l'objectif الثاني والثالث والرابع. ومن بعد ما تكتب شنو باغي دير في 3 شهور الجاية غادي تكتب شنو باغي توصل في 6.